كيسلم عليك، كيقول لك السلام خويا، لاباس؟ انت هو فلان؟ لا، باش مثلا بحال كيسميك، واش هو سعيد؟ لا، باش هو سعيد. واش امك هي فاطمه؟ لا، امي سميتها خديجه. ديك الساعة هو لان القرين ديالك كيهضر لك هو داك مع القرين ديالك، لان القرين كيخدم باسم الام. يعني كيقول لك واش انت هو ولد فاطمه؟ كتقول له انا هو ولد فاطمه. كيهضر لك هذاك مع القرين ديالك، كيدير لك بعض الطرق غير شرعيه، كيتلمسك، كيولي كيتحكم فيك. صافي، بحال شي طوموبيل شديتي لها ال volant ديالها وانت غادي بها، صافي راك حافظها، بحال صافي ديك الطوموبيل راه ديالك، راك حافظها، غادي بها. هو فهمتيني، كيقيديك، هو كيقيديك حتى كتمشي للدار، كتجيب داكشي اللي عندك. صافي، انت كتدخل للدار، كتهز اللي عندك، صافي باك وامك كيشوفوك ما كيدو ما كيجيبو. علاش؟ راك انت راك مطلمس، راه غادي معاك. يعني انت ما ابليس. الشيء اللي واقع لك. صافي، هو داك بحال يعطيك شي مسكين، بحال هكاك شي مخدر، غادي مخدر بحال شي روبو. كتدخل للدار، كتهز داكشي اللي عندك او كتمشي للبنكه، كتيري الفلوس وكتجيب ملو، كتعطيهم لوليديه، حتى كيبعد عليك بواحد كما قلنا بواحد 20 دقيقة او بواحد نص ساعه، عاد كتواجد انت.